السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو غادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لو ريزونمون بار لابسورد. دونك في هاد لا فيديو غنحاول نشوف معكم هاد لا بروبوزيسيون هادي، وغنحاول نشوف معكم هاد لي زيكزامبل هادو، وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غنحاول نخدم معكم ديك لابليكاسيون هادي. وفي لا فيديو اللي فات راه خدمت معكم هاد لابليكاسيون تاع الريزونمون بار كونترابوز. نرجعو دابا للبارتي دي. دونك شوفوا معايا لا بروبوزيسيون شنو كتقول لنا. soit P écu de proposition عندي جوج تاع لي بروبوزيسيون. هاد لا بروبريتي ولا هاد لا بروبوزيسيون اش كتقول لنا؟ بان هاد لامبليكاسيون هذا ولا هاد لا بروبوزيسيون كامله، هاد لا بروبوزيسيون كامله راها اون لوا لوجيك. دونك اون لوا لوجيك، دونك عندنا الحق نستعملوا هاد اللوا هذا. مزيان. الهدف من هاد اللوا هذا هو في الاخر الا رديتوا البال في الاخر شنو كاين هنا؟ الور بي. معنى اخر الهدف من هاد اللوا هذا هو نمونطريو بان ديك لا بروبوزيسيون بي راها اون بروبوزيسيون كي فري. مزيان. نمشي معكم دابا لذاك ليكزومبل الاولاني ونحاولوا نليوه بهاد اللوا هذا اللي هو اللوا لوجيك. مزيان. دونك نمشي معكم ليكزومبل الاولاني. في ليكزومبل الاولاني عندنا سوا ا اي بي دو ريال تيل كو. هذا الريزونمون هذا بار لابسود غيجيكم بحال صعيب، ولكن الا فهمتوا هذا الشيء اللي غندير غيولي يجيكم هو الريزونمون السهل. مزيان. تيل كو شنو عندي تمايا؟ pour tout epsilon un réel strictement positif on a شنو la valeur absolue تاع 1 moins p inférieur strictement من اوميغا من ابسيلون. عندي جوج تاع لي ريال كيفيريفيو هاد ولا تلكو هادشي. اذا الهدف هنا شنو هو؟ قالوا لنا في ليكزامبل مونطرون ولا مونطري علي دان ريزونمون بار لابسورد. غنحاول نمونطريو هاد لا بروبوزيسيون هادي. مونطرون بار لابسورد ولا بار لو ريزونمون بار لابسورد. شنو بغينا نمونطريو؟ كو ا ايكال بي. مزيان. يلا رجع معايا دابا للوا. الهدف من هاد اللوا كامله شنو هو في الاخر نوصلوا الا رديتو البال كاينه واحد لامبليكاسيون هنا. الهدف هو في الاخر نوصلوا بان بي راها فري. مزيان. في الاخر خصنا نوصلوا بان ايكال بي. الهدف من هادشي كامل هو نمونطرو بان ا ايكال بي. بمعنى اخر هاد ا ايكال بي هي لا بروبوزيسيون عندي في هاد الحاله، هي لا بروبوزيسيون بي عندي في هاد الحاله. ولكن لاحظوا معايا شنو عندي هنايا. شنو عندي هنايا؟ ما عنديش بي، عندي بي بار. عندي النيغاسيون دو لا بروبوزيسيون بي. اش كتلاحظوا هنايا؟ كاينه بي بار. الهدف راه هو نمونطري بي، ولكن شنو كاين هنايا؟ اش كيقول لي اللوا؟ باش في الاخر نوصل بان بي، باش في الاخر نوصل بان بي راها فري، خصني نمونطري هاد جوج تاع لي زامبليكاسيون، هاد لامبليكاسيون وهذا. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. في الاخر بغينا نوصلوا بان بي راها فري، خصنا نتبعوا هاد اللوا هذا. بغيت نمونطري بار لابسورد، دونك خصني نتبع اللوا تاع لابسورد. اللوا تاع لابسورد اش كيقول لي؟ بانني خصني نمونطري هاد لابليكاسيون وخصني نمونطري هاد لامبليكاسيون، وعاد في الاخر غنقول بان هاد لامبليكاسيون كامله راه امبليك هذا اللي هي بي، دونك بي فري. دونك اش غنمشي نمونطري دابا؟ نحاول نمونطري هاد لامبليكاسيون من بعد هذا. مزيان. نسمي هادشي اون بوز. غادي هاد لا بروبوزيسيون هادي غير باش تتبعوا معايا دابا غادي نسميها بي. اشنو هي بي؟ هي ايكال بي. دونك غنمشي نمونطري داك لامبليكاسيون اللي كيتم معاه بي بار امبليكو. دونك اش غندير؟
غنمشي نقلب بعدا شناهي. دونك اون سيبوز ديما ملي كنبغي نمونطري شي امبليكاسيون كنحاول نسيبوزي هادشي اللي كاين هنا ونحاول نوصل لهادي. دونك بعدا غنمشي نسيبوزي بي بار. دونك اون سيبوز كو اش خصني نسيبوزي لا نيغاسيون دو بي. اشنا هي لا نيغاسيون دو بي؟ لا نيغاسيون دو بي، لا نيغاسيون تاع ليغاليتي هي لا ديفيرونس. دونك هي ا ديفيرون دو بي. مزيان نساو هادشي، هادو لي دوني، هادشي اللي الفوق من هاد السطر الفوق هادوك لي دوني تاع ليكزيرسيس. مزيان اشنو عندي هنا في لي دوني؟ اشنو عندي هنا في لي دوني؟ بان كيف ما بغى يكون ايبسيلون ستريكتومون بوزيتيف عندي لا فالور ابسولو تاع ا موان بي انفيريور ستريكتومون من ايبسيلون. مزيان دونك هادي عندي الحق نستعملها كيف ما بغى يكون ايبسيلون، غير داك ليبسيلون خص يكون شنو؟ خص يكون ستريكتومون بوزيتيف. معنى اخر سي بوزيت بان هذه صحيحه، هذه عندي في لي دوني. هاد ليبسيلون هذه عندي الحق نعوضها باي غيال، غير خص يكون ابارتيال ار ايطوال بلس. شوفوا معايا شنو غندير. برونون غادي نوضع ليبسيلون، غادي ناخذ ليبسيلون هي لا فالور ابسولو تاع ا موان بي سور 2. واش عندي الحق ناخذ ليبسيلون؟ هو هادشي عندي الحق. علاش؟ لان هذه صحيحه كيف ما بغى يكون ليبسيلون. دونك عندي الحق ليبسيلون نعطيها هذه القيمه هذه. دابا السؤال واش بعدا هذه الكونتيتي هذه واش هي بوزيتيف؟ عندي لا فالور ابسولو هنا على 2، دونك هذه راه بوزيتيف. واش ستريكتومون علاش؟ لان ا ما عمره ما كيساوي بي، راه سي بوزيت بان ا ديفيرون دو بي. دونك هذه الكونتيتي هذه راه غادي تكون ستريكتومون بوزيتيف. غنمشي دابا نعوض هاد ليبسيلون بهاد الكونتيتي اللي عوضتها هنا. دونك برونون الور غنمشي نعوض هنا. دونك لا فالور ابسولو تاع ا موان بي انفيريور ستريكتومون مناش من ايبسيلون. شنو هي ايبسيلون؟ هي لا فالور ابسولو تاع ا موان بي سور 2. مزيان هاد الكونتيتي هادي ديفيرون دو زيرو، دونك عندي الحق نختزل بها. دونك غنديفيزي هنا على هاد لا فالور ابسولو، هنا غتمشي المهم غطير. دونك اشنو لقيت هنا؟ ملي غنديفيزي هنايا ولا ملي غنسامبليفي غتبقى ليا 1 انفيريور ستريكتومون من 1 دومي. مزيان دونك اشنو سي بوزيت هنا؟ سي بوزيت بي بار ولقيت هادشي. شوفوا معايا شنو غنكتب. دونك اشنو مونطريت دابا؟ مونطريت بان بي بار اللي هي شنو هي بي بار؟ ا ديفيرون دو بي. وعلاش بعدا درت بي بار؟ لان راه هي كاينه في لا لوا. بقيت غادي غير بالور. دونك عندي الحق ندير لابليكاسيون. شنو لقيت بان 1 انفيريور ستريكتومون من 1 دومي. مزيان دابا السؤال اش غندير؟ غادي نسمي هاد لا بروبوزيسيون هادي، غادي نعطيها سميه. غادي نسميها شنو كاين هنا؟ عندي بي بار امبلي كيو. دونك هادي غادي نسميها كيو. مزيان اي اون دابا ساليت مع هاد لامبليكاسيون هادي. دابا شنو هي كيو عندي؟ هي 1 انفيريور ستريكتومون من 1 دومي. بقيت غادي من بي بار وانا نلقى بان 1 انفيريور ستريكتومون من 1 دومي. انطلقت من هادي ولقيت هادي. دونك هاد لامبليكاسيون راه صحيح. مزيان غنمشي نشوف دابا واش هذا صحيح. بي بار امبليك كيو بار. بي بار هي هادي، نعاود نكتبها كي داير هاد لامبليكاسيون هادي فري. هاد لامبليكاسيون كامل اي فري. علاش؟ انا مونطريتها. غنمشي نشوف دابا هذاك اللي مسيليكسيوني سماه شنو هي كيو بار. عندي كيو، خديت هادي سميتها كيو. دونك شنو هي لا نيغاسيون تاع كيو؟ هي 1 سوبيريور. شنو هي لا نيغاسيون تاع انفيريور ستريكتومون؟ هي سوبيريور ايكال من 1 دومي.
يلا تبعوا معايا دابا. هاد لامبليكاسيون مونطريناه مزيان، دونك راه فري. دابا السؤال خصني نمونطري بان هذا تا هو راه فري. ها هو كاين هنا بي بار امبلي كيو بار. دابا السؤال كي دايره هاد لا بروبوزيسيون هادي، راه سيبوزيتا ملي كنقول اون سيبوز كو زعما راه فري. دونك هاد لا بروبوزيسيون اللي هي لا نيغاسيون تاع بي راها فري مزيان. وكي دايره هادي واش واحد سوبيريور من ان دومي؟ وي. دونك هادي فري وهادي فري. دونك كي داير لامبليكاسيون كامل نمشي نرجع للطابلو دي فيريتي تاع لامبليكاسيون مزيان. عندي الاولى فري وكي فري. دونك كي داير لامبليكاسيون كامل اي فري. دونك كي داير هاد لامبليكاسيون هذا اي فري مزيان. نتمنى تكونوا متبعين معايا. نرجعوا دابا للوا لوجيك تاع لابسورد. هذا قلنا بانه لوا لوجيك. باش نمونطري بانه لوا لوجيك يكفي انني نستعمل طابلو دو فيريتي. كندوي على هاد لوا لوجيك تاع لابسورد مزيان. دابا شنو مونطري؟ مونطريت بان هذا يفري. هاو شتي دابا ديك الكيو، هذيك الكيو منين كنجيبو ديك الكيو هنايا؟ كنجيبوها من لي دوني. بحال دابا بقينا غادي تلقينا هادي. منين جبت هادي؟ راه جبتها من هادي. الاصل راه جبتها من هادي حيت عطيت الابسيلون هادي. دونك هاد الكيو هادي راه ما كتكونش عندي في الاول، من بعد كنجبدها من لي دوني كتكون عندي غير بي مزيان. دابا مونطريت بان هاد لامبليكاسيون يفري وهذا يفري. دونك كي داير شنو عندي هنايا؟ عندي هنا الكونجونكسيون هذا يفري وهذا يفري. دونك كيفاش غيكون الكونجونكسيون؟ كيفاش غيكون هادي مع هادي اي نربطهم باي. هاد لامبليكاسيون فري وهذا فري. دونك كيفاش غتكون هاد لامبليكاسيون هاد لا بروبوزيسيون كامله؟ فوقاش كيكون الكونجونكسيون فري؟ هو ملي كيكونوا بجوج فري. راه مونطريت بانه بجوج فري. دونك كي دايره هاد لا بروبوزيسيون كامله اي فري. دونك كيفاش غادي تكون بي؟ الور بي غادي تكون فري. دونك غنكتب هنايا الور اشنو استعملت منين جبت بان هاد بي فري؟ استعملت اللوا لوجيك تاع لابسورد. دونك نقدر نقول هنا الور دابري لا لوا لوجيك دو لابسورد اون شنو كيقول لي هنا اللوا لوجيك؟ بان كي دايره بي اون بي. ملي كنقول اون زعما راه فري. دونك اون ا اشنو هي بي عندي؟ هي ا ايكالا بي. دابا انا بحال طولت عليكم سميت هذه بديت هذوك لي بروبوزيسيون بديت كنعطيهم السميات. علاش؟ غير باش نربط لكم هادشي اللي درت مع اللوا لوجيك، مع هاد اللوا لوجيك هذا مزيان. من بعد ما غنبقاش نسمي هذه راه سميتها بي هذه راه سميتها. غير درت هاد ليكزومبل الاولاني باش تفهموا كيفاش كنطبقوا داك اللوا لوجيك. خلاصه تلقاو ملي تعطيك شي بروبوزيسيون ويقول لك مونطري راه فري، اش كدير دير؟ كتسيبوزي بانها فوس. معنى اخر سا نيغاسيون اي فري. ملي كيقول لك مونطري بان شي بروبوزيسيون راها فري، اش كدير نتايا؟ كتسيبوزي بان سا نيغاسيون هو اللي فري. ها هو. وكتحاول تلقى شي كونتراديكسيون. اشنا هي الكونتراديكسيون في نظركم اللي لقينا هنايا؟ هي هذه هي لا كونتراديكسيون. لقينا بان النص كبر من واحد. لقينا بان 0.5 راه كبر قطعا من واحد. هذا هو الكونتراديكسيون. وغادي تحبس غادي تقول بان هذاك الشيء اللي سيبوزيت راه فوس. داك الشيء اللي سيبوزيت راه فوس. دونك الا كانت بي بار فوس دونك كيفاش غادي تكون بي؟ اي فري. نمشي معكم ليكزومبل الثاني. دي ريال كي دايرين بوزيتيف عافاكم. تيلكو هاد لي 3 ريال كيفيريفيو بان ا فوا بي انفيريور ستريكتومون نص. هادو هما لي دون مونطرون كو شنو بغينا نمونطريو؟ بان ا انفيريور ستريكتومون من راسين كاري دو سي
اولا او بيان ولا او بي انفيريور ستريكتومون من راسين كاري دو سي. دونك هذه هي بي عندي، هذه هي بي. نقدر نسمي هادشي، نحاول حتى في هاد ليكزومبل اللي لكم هادشي مع اللوا. بمعنى اخر راه كنطبق غير في هاد اللوا هذا باش نمونطري في الاخر بان بي راه فري، باش نمونطري في الاخر بان بي هي فري. يكفي انني نمونطري هادشي، يكفي انني نمونطري هادشي اللي كاين هنا، اللي كاين قبل من ديك لامبليكاسيون. حيت الا كان هادشي فري دونك كيفاش غادي تكون بي اي فري. دونك باش نمونطري بان بي، باش نمونطري بان هاد بي هادي راها فري. حيت شنو قالوا لي في لا كيسيون مونطري، ملي كيقول لك مونطري شي حاجه زعما مونطري راها فري. باش نمونطري بان هاد بي راها فري يكفي انني نمونطري هادشي. دونك اش غندير هنا؟ غنمشي نسيبوزي، نمشي نمونطري شنو؟ نمشي نمونطري هادي. اشنو كاين تمايا؟ كاين بي بار. دونك اون سيبوز باش نمونطري شي امبليكاسيون اش كنديرو؟ كنسيبوزيو هادشي اللي كاين هنا. غنسيبوزي هادي. دابا بغيت نمونطري غير هاد لامبليكاسيون هذا بوحدو، غير هذا بوحدو، وعاد من بعد ندوز للثاني. اون سيبوز كو بي بار هي اللي بي. دابا شنو عندي هنا؟ بغيت ندير لا نيغاسيون تاع ديسجونكسيون. دونك اش غنمشي نستعمل؟ غنستعمل لوا د مورغان. لا نيغاسيون تاع ديسجونكسيون هو شنو؟ هو الكونجونكسيون تاع لي نيغاسيون. النيغاسيون تاع هادي هي ا سوبيريور ايكال من راسين كاري دو سي. النيغاسيون تاع او هي اي. دابا هنا غندير النيغاسيون والنيغاسيون تاع هادي هي بي سوبيريور او ايكال من راسين كاري دو سي. مزيان. دابا سيبوزيت ملي كنقول اون سيبوز كو زعما راه سيبوزيت بان هادشي فري. دونك غندير اون هادشي راه سيبوزيت ياك، دونك عندي الحق نستعملو. اون ا سوبيريور من راسين كاري دو سي. هاد لما اش كنقصد بهاد لاكولاد؟ هاد الاي هادي نقدر نكتب هنا اي بي سوبيريور ايكال من راسين كاري دو سي. هادشي امبليك يلا عندي هاد لي نومبر هادو كلهم بوزيتيف. دونك عندي الحق ندير هذا في هذا، هذا في هذا. دونك ا فوا بي غتعطينا ا بي. غادي نحتفظوا بالاوردر حيت هادشي كامل بوزيتيف. الراسين كاري تاع السي فوا الراسين كاري تاع السي هي الراسين كاري تاع السي او كاري اللي هي سي. ملي كنقول اون دونك كيدير هاد لامبليكاسيون هذا اي فري اي اون. عرفتي دابا شنو مونطري دابا؟ مونطري دابا هاد لامبليكاسيون هادي. مونطري دابا هاد لامبليكاسيون هادي. بي بار ها هي بي بار، ها هي امبليكا شنو؟ كيو. دونك هادي عندي الحق نسميها كيو. دونك هادي كامله راه هي بي بار. وشنو لقيت هادي. وشنو هي هادي؟ نقدر هادي نسميها كيو. هاد كيو هادي. دونك انا مونطري دابا هادي. دونك كي داير هاد لامبليكاسيون اي فري مزيان هي اون. دابا غنمشي لهاد لامبليكاسيون الثاني هذا بي بار. شنو هي بي بار؟ هي هادشي، هادي هي بي هذا هو سانيغاسيون. دونك بي بار هادي كامله هي بي بار. هادي هي بي بار. امبليك شنو؟ امبليك شنو عندي هنايا؟ عندي هنا كيو بار. دابا السؤال شنو هو النيغاسيون تاع هادي؟ النيغاسيون تاع هادي راه هو ا بي انفيريور ستريكتومون. لا نيغاسيون تاع سوبيريور ايكال هي انفيريور ستريكتومون من سي. دونك هادي هي كيو بار. مزيان. كي داير هاد لامبليكاسيون هذا؟ كي داير هاد لامبليكاسيون هذا؟ هاد لامبليكاسيون كاملها راه فري. دونك انا مونطريت هذا مزيان. دابا خصني نمونطري بان هذا تا هو راه فري. راه ملي قلت هنا اون زعما راه هذا يفري. دابا السؤال علاش هذا يفري؟ كي دايره هادي؟ سيبوزيت هادشي. دونك كي دايره هادي؟ سيبوزيتها. ملي كنقول اون سيبوز زعما راه فري. دونك كي دايره هادي؟ هادي راه هي هادي هي فري. وكي دايره هاد كيوبار راه عندي في لي دوني. دونك راه فري. دونك كي دايره هاد لامبليكاسيون هذا اي فري. مزيان. دابا شنو مونطريت بان هاد لامبليكاسيون اي فري. اي هذا اي فري اي راه قلت هنا اي اون. هاد الاي هادي راه هي هادي اللي كاينه هنا.
مزيان. دوكا شنو مونطريت دابا؟ مونطريتي بان هاد الكونجونكسيون اي فري. دونك كيفاش دايره بي؟ دونك دابري اشنو طبقت داك اللوا، هذاك هو اللوا ولا هو الريزونمون. نقدر نقول لا لوا دو لابسورد ولا نقدر نقول لو ريزونمون بار لابسورد. دابري لو ريزونمون بار لابسورد اون شنو كيقول لي لوا؟ بان عندي بي بويسكو هادشي فري، دونك عندي الحق نقول بان بي فري. اون شنو بي؟ دابا السؤال شنو هي بي؟ هي هادي اون شنو A inférieur strictement من racine carrée de C ou B inférieur strictement من racine carrée de C. دونك هنا مونطريت بي هو داكشي اللي قالوا لي في ليكزومبل، اللي قالوا لي مونطري. مزيان. الا ما بغيتش ليا هادشي اش غندير؟ غنسيبوزي هادشي واحد الوقيته، غادي نلقى هادي، غادي نلقى هادي، غنحبس، غادي نلقى هادي وغادي نحبس. علاش غادي نحبس؟ غنقول راسو كي ابسورد، لان راه عندي هادي. اشنو كتمثل هادي بالنسبه لي؟ واحد الوقيته وصلت بان الاب بي سوبيريور من سي، وراه تناقض مع هادشي. دابا انا هنا راه حاولت نلي لكم هادشي باللوا. نتوما ملي كتكونوا كتخدموا في الدوفوار ولا في ليكزام، راه ماشي بالضروره غتطبقوا داك اللوا. هو بلا ما تحسوا راه طبقتوا اللوا، شنو غادي ديروا؟ غاتسيب باغي تمونطري بان بي، غادي تسيبوزي هادشي اللي عندك هنا. واحد الوقيته غادي توصل لهادي، ملي غتوصل لهادي غادي تحبس، غتقول سوكيه ابسورد. علاش؟ لان راه عندي هنا اب بي انفيريور من سي، وانت هنا شنو لقيتي هنا؟ شنو لقيتي هنا؟ لقيتي بان اب بي غتحبس غير هنا. شنو لقيتي بان اب بي راه سوبيريور من سي. لقيتي العكس، داكشي اللي عندك في لي دوني، غتحبس غتقول سوكيه ابسورد وغتكتب هادشي. دابا انا غير حاولت نلي لكم داكشي مع اللوا لوجيك، ماشي معاكم. دابا هنا في هاد ليكزومبل 3 غادي نمشي نخدم عادي، ما غاديش نحاول نلي لكم داكشي باش تفهموا شنو هي بي وشنو هي كيو ولا داكشي. Exemple 3, شنو عطاونا تما؟ soit f une fonction numérique définie sur R telle que soit f مالها une fonction. مزيان. définie sur R telle que شنو عندي هنا؟ بأن pour toute couple x y من R étoile plus R étoile au carré. ها قلنا شنو عندنا؟ عندي اف دو اكس y كتساوي شنو؟ اف دو اكس فوا اف دو y. هذا نقول لكم شنو كتقول لي هذه؟ كتقول لي بان ليماج تاع البرودوي اشنو كتساوي؟ كتساوي البرودوي تاع لي زيماج. مزيان. اون سيبوز شنو عطاونا تما في لي دوني؟ بان اف دو 1 راه ديفيرون دو زيرو. هادشي كامل دي دوني. مزيان. اشنو بغينا نمونطريو؟ هادو دي دوني هادو. مونطرون كو اشنو بغينا نمونطريو؟ بان pour toute x appartient à R étoile on a if du x est différent de 0. هادشي اللي بغينا نمونطريو. يلا دابا ما غنحاولش نلي لكم هادشي حاولوا نتوما تجبدوا شنو هي بي بار، وحاولوا تلقاو شنو هي كيو. معنى اخر شنو هي كيو بار؟ هذه هي بي، هاي هاد لا بروبوزيسيون هي بي. دونك اش غنمشي نسيبوزي؟ غنسيبوزي سا نيغاسيون. دونك اون سيبوز داكشي اللي بغيتي تمونطري كتسيبوزي العكس تاعو، ماشي العكس، نيغاسيون. مزيان. دابا شنو هو النيغاسيون تاع هادي؟ الا رديتو البال هادي راه كتكتب على هاد الشكل هذا. كتكتب على هاد الشكل. اشنو هو النيغاسيون تاع هاد لا بروبوزيسيون؟ هو هذا. دونك النيغاسيون تاع pour tout هي il existe au moins. واخا شنو كتقول لي هادي؟
شنو بغينا نمونطريو؟ بان كيف ما بغى يكون اكس ريال نون نول، اشنو عندي؟ عندي ليماج تاعو بار لا فونكسيون اف اي ديفيرون دو زيرو. شنو هي سا نيغاسيون؟ هو كاين واحد ابارتيال لإيريطوال il existe au moins، كاين واحد على الاقل اللي ليماج تاعو كتساوي صفر. داك الواحد غادي ما غاديش نسميه اكس، غنسميه اكس زيرو. دونك النيغاسيون تاعي غير عوض اكس غندير اكس زيرو. دونك il existe واحد الاكس زيرو ابارتيال لإيريطوال تيل كو، وهذه خصني ندير ليها النيغاسيون. ردوا البال هنا راه عندي بي، وهنا شنو حطينا النيغاسيون. دوكا شنو هي النيغاسيون تاع هذه؟ هي اف دو اكس زيرو، حيت هنا داك الاكس عاود سميتو اكس زيرو ايكال زيرو. هادشي هو اللي سيبوزيت ملي كنقول اون سيبوز كو زعما راه فري. دابا نتوما بلا ما تكتبوا هادشي، انا غير بغيت لي لكم داكشي مع اللوا. بغيت نقول لكم هاد لابسورد راه ماشي غير عجبنا وبقينا راه ما كنديروا والو، غير كنحاولوا نطبقوا في داك اللوا، في هاد اللوا هذا اللي كاين هنا، في اللوا اللي كاين في لا بروبوزيسيون ولا في لا بروبريتي. مزيان. دابا هنا شنو خصك دير؟ خصك تلقى شي كونتراديكسيون مع هاد لي دوني اللي عندك هنا، ولا مع هادشي اللي سيبوزيت هنا. دابا شنو عندنا هادشي، عندنا اف دو ان ديفيرون دو زيرو، وعندي هادشي. دابا شنو عندي هنا؟ بحال عندي ثلاثه الحوايج، عندي هادي وعندي هادشي اللي سيبوزيت. دابا من هاد ثلاثه تاع الحوايج خصني نلقى شي حاجه كتناقض مع هادشي اللي عندي هنا. مزيان. لاحظوا معايا شنو غندير. شنو عندي هنايا؟ عندي اف دو ان ديفيرون دو زيرو. غنحاول نلقى بان اف دو ان راه كتساوي زيرو. غنحاول نلقى شي كونتراديكسيون. اون اف دو ان اتيغال، غندير اف. لاحظوا معايا شنو غندير. هاد الان هادي غنديرها هي اكس زيرو على اكس زيرو. علاش بعدا عندي الحق نحط اكس زيرو في الدينوميناتور؟ لانها راه انا ابارتيال لإيريطوال راه ما عمرها ما تساوي زيرو. مزيان. دابا هاد لا ديفيزيون هادي نقدر نكتبها على شكل برودوي، حيت عندي هنا البرودوي. غتلاحظوا اش غندير. هاد اكس زيرو على اكس زيرو غنكتبها هي اكس زيرو مضروبه في واحد على اكس زيرو. دابا عندي هاد اكس هي اكس زيرو، وعندي ايكغيك هي واحد على اكس زيرو. غنطبق هادي عندي في لي دوني، دونك عندي الحق نطبقها. دونك غتعطينا عندي هنا ليماج تاع البرودوي، غادي نطبق هادي غتعطيني شنو؟ البرودوي تاع لي زيماج. غير هنا هاد اكس زيرو غتجي لهنا، وهنا غتبقى ليا واحد على اكس زيرو. شنو درت؟ طبقت هادي. اشنو هي اف دو اكس زيرو؟ راه هي زيرو مضروبه في اف تاع واحد على اكس زيرو. شحال كتساوي هادي؟ زيرو فوا شي حاجه هي زيرو. الو شنو لقيت بان اف دو ان كتساوي زيرو. شوفوا شنو غنكتب. سو كي ابسورد. علاش؟ كار اف دو ان راه هادي ديفيرون دو زيرو، وهنا شنو لقيت بانها كتساوي زيرو. دونك خلاصه تلقاو اش كيعني هادشي كامل. كيعني بان داكشي اللي سيبوزيت، اشنو سيبوزيت بان هادشي راه فري. داكشي اللي سيبوزيت راه ماشي هو هذاك. دوك اش كيعني بان هادشي راه فوس. وإلا كان هادشي فوس، دونك كيفاش غادي يكون نيغاسيون تاعو فري. دونك كيفاش دايره هادي؟ فري. نخليكم هنايا تحاولوا نتوما بوحدكم، حاولوا تكتبوها على هاد الشكل هذا، حاولوا تقلبوا. دابا بي بار راه باين، هذه هي بي بار، هذه هي بي وهذه سي نيغاسيون. حاولوا نتوما تجبدوا شنو هي كيو، حاولوا تلقاو شنو هي هاد كيو هادي. راه كيو هي داكشي اللي كنلقى، دونك نقدر نسمي هادي كيو. هذه هي لا بروبوزيسيون كيو، وهنا عندي كيو بار هي. دونك هاد لابليكاسيون فري وهذا فري. دونك كي دايره بي فري. وشنو هي بي؟ هذه هي بي. سو كي ابسورد كا الور نقدر نكتب هنا الور دابري لابسورد، دابري لو ريزونمون بار لابسورد. اشنو اش غنكتب؟ دونك بير فري. دونك pour toute x appartient à l'étoile if du x
اي ديفيرون دو زيرو. دونك انا مونطريت بان هذه راه صحيحه، وداكشي اللي قالوا لي في ليكزومبل هو انا مونطري هادشي. سمحوا لي، ليكزومبل هو خصك تمونطري هاد بورتيت، هذاك الشيء اللي في الاخر احنا مونطريناه. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم هاد لابليكاسيون هادي، وفي لا فيديو اللي تابعوا غنحاول نبدا معكم لو ريزونمون بار دي جونكسيون دي كا. الله يعاونكم وطلع فراسكم.